سكان حي الأمين في شرق العاصمة بغداد كانوا على موعد مع الموت عندما أصاب صاروخ أمريكي من نوع كروز مساكنهم. الحصيلة كانت 4 شهداء و7 جرحى نتيجة القصف. هذه الأم الثكلى فقدت فلذة كبدها الذي لم يتجاوز 5 من عمره. جيت من الشارع شفت الدخانة، جيت ركض لقيت واحد بالشارع ممدود راسه ماكو، هاي القبق ماله مشيول. جيت لقيت الثاني هنا ممطول، جيت لقيت بيبيتي بالشارع وبيتها الجاهل، مثل ما ركضت السيارة اجوا ماخذينهم، توفى هناك بالمستشفى، وولد بقى هسه من بعد المستشفى حاله خطره قاعد يزود دم. هذا الشاب فقد 2 من اشقائه. المن يحكي؟ شو نقول؟ المن نقول؟ يلا المن نقول؟ هذا دمار، مو هذا بعد شو تريد تقول اكثر من هذا الدمار؟ شنو بعد؟ ابن عمي واخوي ووالدتي بعد. التي لم تعد تستثني أي مواقع على ما يبدو.